اقول لك ايه، ما تعرفيش انا مبسوطه ازاي النهارده ان احنا رايحين الحفله دي بجد. وانا كمان. انت يا زفت اللي اسمك ملك، انت يا بنتي اللي اسمك ملك. نعم. في ايه؟ خدي كوينا الفساتين دي وحضريها لنا عشان عندنا حفله مهمه. الله، حفله؟ ما تاخدوني معاكم والنبي، انا نفسي اروح. يا حبيبتي هي ناقصه قرف ولا انت عبيطه بنت في دماغك؟ قولي والنبي هما بيعاملوني كده ليه؟ ملك يا ملك من تلالي. هو انت مين؟ ليني بس ليني. متضايقه عشان اخواتي رايحين حفله وانا نفسي اروح معاهم، بيقولوا ان انا لابسه عبايه ولابسه شبشب بصباع. ولا يهمك. انا شكلي بقى حلو قوي. امشي بقى. دي لازم تطلعي الساعه 12 عشان ما تنسيش تطلعي لبسه. حاضر. انت ساحره حلوه قوي. بقول لك يا شيكا بامانه، البت ميسون تحس ان هي رشه في وشها دوكو صح؟ ايه ده، هي مين دي؟ محدش بيرد ليه؟ انت اسمك ايه؟ انا اسمي ملك. انت جميله قوي يا ملك. يا خبر. ايه؟ الساعه 12 انا لازم امشي. استني شيكا، فيها وليد انت اللي انت ماسكه ده؟ البنت دي اموره قوي، انا معجب بيها قوي، هي دي اللي انا هتجوزها. يا جيكا يا ابني تتجوز مين انت عبيط؟ انت تعرفها منين؟ معرفهاش، بس معايا الجزمه بتاعتها. تتجوز مين؟ انت عارف دي مين وشكلها ايه؟ لا معرفهاش يا ابني، دي معفنه وما عندهاش لبس. انت عارفه فين مكانها؟ اه عارفه فين مكانها، تعالى اوريهولك، ده انت هتتفاجئ. عايشه في حبك اجمل يومين. طب ايه رايك ما تعيشي معايا العمر كله؟ مش يومين بس. يا خبر. تتجوزيني؟